اهلا بيكم معانا حبايب ميدلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنبدا هنا الاكزام الثامن في الجزء الاولاني في الاملي، وهنا في سؤال. اول سؤال بيقول which of the following are not potentially life threatening injuries. يعني مجموعه life threatening ووسطهم واحده non threatening، فحاطط aortic injuries طبعا دي very threatening، tracheobronchial injuries, myocardial contusion, very threatening, rupture of diaphragm, hollow viscous injury. طبعا كل دول ايه potential life threatening. قال لهم الحقيقه هو الايه الهولو فيسكس انجري، لان يعني لو مثلا الاستومك حصل فيها ستاب ووند او انجري، غير خالص الاورطه، غير خالص الديافراجم، غير مايوكارديوم ممكن يحصل رابتشر. فاقلهم خطوره من حيث اللايف ثريت يعني الهولو ايه فيسكس اوردر، زي مثلا الايه الانتستين او الاستومك او كده. دي هنا حاله تروماتيك دايفراجماتيك رابشر طالما على سيره الايه الابدومينال انجريز، وهو الايه ادي الرابشر دايفراجم اهو. وعندي هنا هو حاله اورتيك رابشر، وفي بتبان بوايد ميدياستينم، اشهر من اشهر الحاجات فيها، وادي السبيلد ايه بلاد كمان هنا هو ايه في حاله اورتيك ايه رابشر. child كان عنده سنة، his weight 10 كيلوغرام. what is the maintenance fluid requirement for him if he is severely dehydrated. والله في السيفير ديهايدريشن كان القاعدة بتاعتنا لو تفتكروا قلناها قبل كده، كانت لحد 10 كيلو، ده 10 كيلو الولد 100 مليلتر ايه بير كيلو جرام، يبقى ايه نقدر نحسبها كده هتبقى 1000 ايه مليلتر، هو 10 كيلو جرام وهنضرب في ايه 100 مليلتر بير كيلو جرام بودي ويت تبعا للايه المعادلات دي، وتقدروا توقفوا عليها وتدرسوها كويس. فهتبقى 100 في ايه في 10 يعني 1000 ايه مليلتر ايه اوفرول، لانه وزنه 10 كيلو جرام. عندي في لوير عنده 41 سنه presents with 3 months history of recurrent headaches which feels like a tight band around the head. Which of the following is considered a dangerous sign of headache. الحقيقه وسط كل دول ان هو يعني لما يقول لي ايه يونيلاترال ده احتمال ميجرين ما هوش ذات دينجرس. بايلاترال في السمبل تنشن هيدك بيبقى في الناحيتين. being in the morning associated with aura، الاورا دي تمشي اكتر مع حاجات الايه الميجرين وانواعه ومشتقاته. مورنينج هيدك وفوميتنج مع بعض، دول الحاجه اللي فعلا خطيره اللي اقدر اقول دينجرس ساين، اللي تدل على احتمالات انكريز في الانتراكرينيال بريشر، وجود مورنينج هيديك وفوميتنج، لانه مع السليب مفيش بيبقى الجرافيتيشنال افكت قليل، فالريتيرن السيركيليشن بيتجمع سيربرو سباينال فلويد ويزيد التنشن اكتر، يقوم يحصل ايه الاستيميليشن فوميتنج سنتر، ويصحى الصبح انا عنده هيدك جامد قوي. دي في حالات البرين تيومرز ايه بنشوفها، نلاقي مورنينج هيدك، ادي برين تيومر ايه مشهور قوي مورنينج هيدك وفوميتنج. لما يبدا يزود الايه الانتراكرينيال ايه بريشر، يقوم هو نايم ايه مفيش جرافيتيشنال افكت على السي اس اف، يقوم يتجمع اكتر ويزيد التنشن، يصحى بهيدك مع ستيميليشن فوميتنج سنتر يعمل معاها فوميتنج. فوجود المورنينج هيدنج والفوميتنج هم دول ايه اللي دينجرس ايه ساين مع بعض. Clinical evidence of cervical cancer may include all of the following except. يعني كل الحاجات دي تمشي مع cervical cancer ما عدا واحده بعيده شويه. البيري مينوبوزال بليدنج طبعا ممكن. يوريميا. السيرفايكال كانسر ممكن في وضعه يروح ضاغط على اليوريتر كده هوت وسده ويعمل ايه رينال دامج ورينال فيلير ويحصل يوريميا، وممكن تبقى طبعا ايه غالبا تبقى اتجاهاته بايلاترال. الرسمه هنا بس موضحه ايه الكونسبت. فيوريميا طبعا السيرفكس بتاع اليوترس قلنا التو يوروترز معديين جنبه، فيوم ما يحصل فيه كانسر ممكن يضغط على الاثنين يعمل باك بريشر وهيدرو يوريتر هيدرونيفروزس ورينال دامج ويوريميا. بوست مينوبوزال بليدنج طبعا معروف انه يجي ببليدنج في اي وقت الكانسر.
gastric upset is just too far. يعني كلمة gastric upset دي too far من cervical cancer. severe pelvic pain طبعا ممكن ايه من cervical cancer لو مسك ايه في النيرفز الموجودة في البلفس، فدي ممكنة جدا. لكن gastric upset هو الحاجة الوحيدة اللي هي ما تعتبرش ايه clinical evidence اخدها لسيرفايكال كانسر. ده سؤال ايه بسيط وواضح يمكن جدا. A false statement about rheumatic chorea is هي more in females. ده صح، الإجابة دي صح، هو عاوز الغلط. emotional lability مش liability. lability المفروض is common there is common. معلش هو المفروض كان يبقى فيه خط هنا. emotional ability yes emotional ability معاها very common مع rheumatic chorea، مأثرة على الاكسترا بيراميدال سيستم في البرين وممكن تعمل emotional ability. في هايبوتونيا مظبوط، يبقى معاها هايبوتونيا جامده. ها الاي اس ار از اولويز هاي، دي بقى اللي غلط، دي هاي مع الارثرايتس لما يبقى في روماتيك ارثرايتس. ها اللونج تيرم بروفيلاكسيس اجينست ستريبت انفكشنز انديكيتد طبعا، لانها جايه بوست ستريبتوكوكال برضه، ما نفس الكونسبت. فالروماتيك كوريا بيبقى معاها هايبوتونيا ومحتاجه لونج اكتنج بنسلين. ايموشنال لابيليتي معلش هي كاتبينها في يعني في الاكزام، انا مش يعني انا بقول بناقش الاسئله مش انا اللي واضحها يعني. مور في الفيميلز نعم. الحاجه الغلط اللي هي اي اس ار اولويز هاي تيبيكال بيبقى نورمال في الروماتيك كوريا، مفيش انفلاميشن في جوينت مثلا، فبيبقى عالي قوي لما في روماتيك ارثرايتس اي اس ار يبقى في السماء، ولكن في الروماتيك كوريا اي اس ار ما بيبقاش عالي، وعشان كده الاختيار هنا وقع الاجابه الرونج، هو عاوز ايه فولس ستيتمنت يعني. ونشوف ايه الاسئله القادمه مع بعض باذن الله.